فرح هستيري ربما يشبه سعادة الأطفال. الرجال الأشداء على صهوات الجياد، ولكن في مدينة الملاهي بكامل عتادهم يركبون سيارات الصغار ويمرحون. ولائم تضج بنشوة المنتصر. تمارين في جيم القصر الرئاسي الأفغاني للترويح عن النفس. تحقق نصر طالبان ودخلت كابول، وفر أمامها من فر، وقتل من قتل، وأذعن لها من أذعن، لتسيطر على 98% من أراضي أفغانستان. لكن في قلب طالبان غصة، والفرحة ما تمت. الحركة التي سيطرت على كل هذا عجزت عن هذه، رغم محاولة أحد القادة الإيحاء أن كعكة أفغانستان كاملة. أهالي الولاية وهذه المناطق انضموا إلى المجاهدين وتم الأمور. لكن طالبان تعرف جيدا ماذا تعني ولاية بنجنشير أو الأسود الخمسة، التي لطالما ظلت شوكة في الحلق ومنغصة للفرحة. قبل عقود كان الحال كهذا، واليوم الحال هو الحال. فما هي ولاية الأسود الخمسة؟ وهل تعد العدة لتكون آخر معاقل المقاومة ضد طالبان؟ 5 أسود وابن أسد. في شمال كابول عاصمة أفغانستان تقع ولاية بنجنشير كواحدة من بين 34 ولاية في أفغانستان، بمساحة تبلغ نحو 3610 كيلومتر، يقطنها حوالي 150 ألف نسمة. معظمهم ينحدرون بأصولهم من ولاية طاجيك بنسبة بلغت 98.9%، بعد أن كانت في الأصل مقاطعة تتبع ولاية بروان، لكنها ومع حلول أبريل من عام 2004 أصبحت محافظة مستقلة، وعاصمتها هي مدينة بازارك. اسم الولاية بحسب النطق الفارسي لها بنجنشير، أما المعنى باللغة الأفغانية فهي 5 أسود. وتشتهر المنطقة بوادي بنجنشير الذي يعد بين الأكثر جمالا بالبلاد. كما شهدت ولاية 5 أسود مقاومة شرسة من قبل المقاتلين الأفغان أثناء معركتهم ضد غزو الجيش السوفيتي السابق، حيث تعرضت بنجنشير لقصف جوي مكثف بالطائرات. وما زالت المدينة تحتفظ بأنفاقها التي بناها المقاتلون خلال محاربة الروس. وليس من المصادفة أن تحتوي ولاية 5 أسود على ضريح القائد الميداني الأفغاني السابق أحمد شاه مسعود، الذي عرف أيضا بلقب أسد بنجنشير إبان الغزو السوفيتي لأفغانستان في عام 1979، وقد اغتيل في 9 سبتمبر من عام 2001 إثر تفجير انتحاري ببلدة خواجة بهاء الدين في ولاية تخار الشمالية، في حادث تشير أصابع الاتهام فيه إلى طالبان وزعيم القاعدة حينها أسامة بن لادن، بعد أن عجز طالبان والقاعدة عن السيطرة عن ولاية الأسود الخمسة على مدى حكمها. واليوم يبدو أن لهذه الولاية طرقها لنبش ذاكرة طالبان، بأن بقيت بنجنشير الولاية الوحيدة التي لم يحتلها عناصر الحركة، إذ تتجمع القوات الحكومية والميليشيات على طول حدود بنجنشير، التي يمكن أن تصبح حصن المقاومة ضد طالبان في مهمتها الثانية. بعدما حدث في سبتمبر من عام 1996 عندما نجح مسلح طالبان بالاستيلاء، ماحد بالقوات الحكومية حينها على رأسها الرئيس رباني باللجوء إلى بنجنشير لتندلع حركة المقاومة لطالبان وتمنحها من السيطرة على البلاد بأكملها. واليوم تشير الأنباء إلى قادة المقاومة في بنجنشير أعدوا العدة لحرب كبيرة ضد طالبان، حيث تتواجد حوالي 20 قاعدة عسكرية، بينما في المعارك السابقة مع طالبان قبل أكثر من عقدين كانت هناك 8 قواعد فقط. وبوجود أحمد مسعود نجل القائد العسكري الأفغاني المعروف بأسد بنجنشير، المعروف بكونه أشد المناهضين لحركة طالبان، تزداد احتمالات تحول ولاية الأسود الخمسة لمعقل مقاومة شرسة ضد طالبان، خاصة بعد خروج نجل أسد بنجنشير إلى الملأ ليكذب الأنباء عن فراره بمروحية عسكرية هو وأقاربه بعد سقوط كابول، ليقول لطالبان: ها أنا ذا، وهذه ولاية الأسود الخمسة التي تعرفونها جيدا. وأنت برأيك، هل ستبقى الأسود الخمسة منغصا لاكتمال فرحة طالبان؟ أم أنها مسألة وقت قبل أن تسقط بيد الحركة
التي سيطرت على أفغانستان كلها بأيام